تهدئة السعال، وذلك بفضل الخصائص التالية: يقلل من لزوجة مخاط القصبات الهوائية، وكذلك طارد للبلغم مما يساعد على إفرازه. يعمل كذلك على توسيع القصبات الهوائية وتهدئة السعال. هذا المكمل بدون كحول، بدون سكر وبدون منونات. بالنسبة لطريقة الاستعمال: الأطفال دون 6 سنوات 2.5 مليلتر مرتين في اليوم، الأطفال من 6 إلى 12 سنة 5 مليلتر مرتين في اليوم، الكبار 5 مليلتر 3 مرات في اليوم. في الأخير، إذا أعجبكم الفيديو اتركوا لي تعليق، ولا تنسوا الضغط على زر المتابعة ليصلكم كل جديد، مع تمنياتي للجميع بدوام الصحة والعافية.